اقول لك هي اليسرى. لا، اليمنى باليسرى واليسرى باليمنى. اليمنى باليسرى. انت شو تسوي حتى ما تدوخ؟ يعني هيك. هيك تسوي. هي شعرية وانا نطبخها بالبيت في الطاوه هاي فافون. عليها طاوة. وعلي امي تطبخ لي اياها فافون لا. شعريه. نبيل، الطعم اوه. هنا ناس. انت مو انت وانت جوعان. حتى الخازوقه المفروض تنكل. زيك الله. قد ما اكل، كلام الله، يعني مو مجامله، عالمي. لا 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 يا ولد، لا لا لا، خرفت الثقافه، خرفت. مو انا مش كذا، انا بدي يظل الطعم بالصبي. جيجي، حط موضع فوقها. اصبر اصبر، لا لا لا. سمو يستاهل. عصمي يستاهل؟ اي والله. يعني نذكر له العنوان؟ اسملي. اصملي مو؟ اسملي والله. وين؟ هذا لحد الان طعم. وين المكان؟ مكان ايه. بالشارع قدام الرصيف، أكثر نقطة دالة الدراجة لا عطلانة. طبعا تحياتنا الاصملي، كنافه، كل الحب والاحترام له بالكراده. وين؟ يم البنك المركزي.